إذن على بركة الله لا فيديو نيميرو جوج في فيزيولوجي فيجيتال. حنا كنتمشاو بلي ريزومي يعني داكشي اللي مهم في الكور. دابا غنتقلو نهضرو على لي كونستيتيسيون لا ستركتور اي لا بروبريتي دو سول. حنا غنهضرو يعني داكشي ملخص و لي زانفورماسيون اللي هما مهمين و امبورطون. بالنسبه لي كونستيتيسيون et la structure et la propriété du sol, les constitutions de sol, on trouve deux types d'éléments. الأولانية les éléments organiques يعني في les constitutions ديال العناصر اللي كيكونوا لينا التربة كاينين اللي هما solide وكاين اللي هما liquide وكاين اللي هما gazeuse. حنا غنشوفوا هنا les constitutions solides وفيهم deux types. numéro 1 اللي هما les éléments organiques. اكزومبل الهوموس. شنو هو الهوموس ولا كنسميوه الدبل؟ هو واحد الماده عضويه تنتج عن تحلل الفرش الحرجي ومعظم مكوناته هي بقايا حيوانيه ونباتيه متحلله في التربه تحت تاثير الكائنات الحيه. فديدان الارض مثلا تبتلع عناصر الفرش الحجري وتخلطها داخل انبوبها الهضمي بمواد كيميائيه فتطرح مخلفات تسمى بالرصاصات فتتحول تحت تاثير الفطريات والبكتيريات الى عضو بسيط. المهم باختصار هذا هو التعريف ديال لوموس ولا الدبل. هو البارتي اورغانيك في لي كونستيتيسيون ديال التربه ولا لو سول. فوالا تعريف اخر بالنسبه للوموس. شنو هو لوموس؟ هو سي لا كوش سوبيريور دو سول aéré entretenu et modifié par la décomposition de la matière organique, principalement par l'action combinée des animaux. يعني ديجا قلنا بلي هو la couche supérieure ديال التربة اللي وقع la décomposition ديال الماتير organique بفعل les animaux, les bactéries et les champignons. L'humus, c'est une matière souple et aérée qui absorbe et retient bien l'eau du pH variable selon que la matière organique est liée ou non à des minéraux d'aspect foncé. Voilà, هذا هو la définition ديال l'humus. هو la couche supérieure ديال التربة كتجي من la décomposition ديال الماتير organique خصوصا دوك البقايا ديال الحيوانات و l'action ديال les animaux, les champignons et les bactéries. Voilà. فوالا هذه هي لوموس هي لا كوش سوبيريور في التربه. فوالا كنلقاوها توجور هي لا كوش سوبيريور في التربه كنسميوها الدبال ولا وهي ماده عضويه كتجي من لا ديكومبوزيسيون ديال لا ماتير اورغانيك. بالنسبه لي كلواد دابا كنشرح لي نوتاسيون اللي هما مهمين في الكور اللي هما امبورطونت يعني الحوايج اللي مهم اسونسيل في الكور. بالنسبه لي كلواد التعريف ديالهم ce sont des macromolécules minérales ou organiques placées dans l'eau, pas de solution mais une suspension cloïdale. exemple الحليب. غنشرح شنو هو هاد النقطه ديال لي كلواد. لي كلواد هما دي ماكروموليكول يعني كيكونوا عندنا دي موليكول سواء كيكونوا مينيرال ولا اورغانيك يعني سواء كيكونوا مينيرال او بيان اورغانيك وكيكونوا في الداخل ديال واحد السائل كيسبحوا فيه. باغ اكزومبل الحليب كنلقاو فيه بزاف ديال كنلقاو فيه الاحماض كنلقاو فيه بزاف ديال لي كونستيتيسيون الاحماض الدهنيه الكالسيوم. المهم كنلقاو فيه دي ماكروموليكول. هذا هو ديفينيسيون ديال الكلواد يعني دي ماكروموليكول كيكونوا سوا مينيرال سوا اورغانيك بلاسي دون لو يعني كيكونوا منتشرين في لو pas de solution mais une suspension cloïdale. Voilà, عطيت اكزومبل ديال الحليب يعني كيكونوا عندك دي موليكول كيكونوا في الداخل ديال واحد السوليسيون ولكن ما كيكونوش مجموعين كيكونوا متفرقين. هذا هو لو كلواد. وعندنا 3 تيب. عندنا اللي هما شارجي بوزيتيفمون باغ اكزومبل l'alumine et le fer واللي هما شارجي نيجاتيفمون اكزومبل l'argile الطين l'humus et le silice. Voilà يعني دو تيب ديال لو كلواد كنلقاو سواء كيكونوا شارجي بوزيتيفمون l'alumine et le fer soit chargé négativement par exemple l'argile, l'humus et silice. Le complexe دابا غنتقلوا نهضروا على لو كومبلكس argilo-humique. Voilà
هذا الكومبلكس هذا ارجيل اوميك لا خاصنا بعدا اولا نفهموا لا ستركتور ديالو ديال هذا لو كومبلكس ارجيل اوموس. ارجيل هو الطين، الاوموس راه عطينا الديفينيسيون ديالو. اولا كيكون عندنا لارجيل وكيكون محاط بدي بارتيكول ديال لوموس. لارجيل كيكون شارجي نيجاتيفمون والهوموس كيكون شارجي نيجاتيفمون. باش نجمع انا ما بين لارجيل والهوموس كيتدخلوا ليا دي كاتيون، باغ اكزومبل لو فير، لو كالسيوم، لي زيون H+. باش انهم يجمعوا ليا ما بين هاد، حيت لوموس شارجي نيجاتيف والارجيل شارجي نيجاتيف، يعني خاصني دي شارج بوزيتيف باش انه يكون لوبوزيسيون بلس مع موان يتجمعوا. حيت امتى كيتجمعوا ليا دو موليكول الا كانت عندهم دي سيني ديفيرونت، الا كانت عندها سيني نيجاتيف سيني بوزيتيف كيكون لاتراكسيون، ولكن الا كانوا دو ميم سين كيكون لا ريبولسيون. فوالا يعني هذا هو الدور ديال لي كاتيون كيجيو كيلصقوا ليا ما بين لوموس والارجيل. الارجيل كيكون شارجي نيجاتيف، لوموس كيكون شارجي حتى هو نيجاتيف، كيجي لي كاتيون كيجمعوا ليا ما بيناتهم. هادو هما الدور اللي كيلعبوا لي كاتيون. Voilà. Les charges électriques négatives attirent donc les cations qui sont chargés positivement, tels que les ions FO2+, Ca2+, l'hydrogène, le magnésium, etc. Les ions possédant deux charges positives permettent de lier l'argile et l'humus ensemble afin de créer le complexe argilo-humique via des liaisons ioniques. Voilà. Comme on a dit, l'argile qui est chargé négative. قلنا لارجيل كيكون شارجي نيجاتيف والهوموس كيكون شارجي نيجاتيف. الدور ديال هاد لي زيون اللي هما لي كاتيون هما كيجمعوا ليا ما بين هاد لو كومبلكس ارجيل ولو كومبلكس هوموس، يعني كيديروا ليا دي ليزون ايونيك ما بين لارجيل والهوموس. فوالا. لي زيون الومنيوم اون لافينيتي دو ليزون لا بلوز إلفي. بالنسبه لي كاتيون راه كيتصنفوا، يعني كل ايون عنده ابتداء من الالومنيوم عنده واحد لافينيتي، يعني عنده واحد لافينيتي عاليه على الهيدروجين، عاد تبعو لو كالسيوم، عاد لو مغنيسيوم، عاد البوتاسيوم، عاد لي H4+، عاد لي Na+. يعني لايون اللي عنده لافينيتي بلوز إلفي هو l'aluminium. Voilà, les cations s'absorbent d'une manière réversible. Le processus d'échange entre les ions absorbés et les ions en solution est nommé échange cationique. غنشرحوا هذا لو بوين هذه. يعني بالنسبه لي زيون كيتابسورباو عن طريق هذا لو كومبلكس ارجيل هوموس بصفه ريفيرسيبل. يعني فوالا غنشرحها يعني ممكن يجي هذا ليون FO2+ وممكن يرجع عاوتاني يتحيد، وممكن عاوتاني يتثبت على لوموس وممكن عاوتاني يرجع. يعني لي كاتيون سابسورب دو مانيير ريفيرسيبل، يعني ممكن لوموس يثبت واحد لو كاتيون ومن بعد يليبري وعاوتاني يثبت لايون الاخر. يعني لي كاتيون سابسورب دو مانيير ريفيرسيبل. Le processus d'échange entre les ions absorbés et les ions en solution est nommé échange cationique. يعني les ions اللي كيكونوا مثبتين ولي ions اللي كيكونوا في en solution، داك ليشانج يعني كان لوموس كيحيد واحد الكاتيون كيعاود يثبت الاخر، هذه كنسميوها échange ionique. دابا غنهضروا على l'acidification du sol. كتعريف ديال l'acidification du sol بصفة مختصرة: si la quantité d'ions H+ présent dans la solution du sol qui caractérise le pH dans le sol, donc sa acidité, plus il y a de H+, plus le sol est acide et plus le pH est bas. Voilà, l'acidification du sol هو إلا كان la quantité ديال les ions H+ très élevée في لو سول. يعني الا كانوا لي زيون H+ بواحد لا كونتيتي عاليه في لو سول، اشنو غيوقع اوتوماتيكمون؟
لو سول غتولي تري اسيد، يعني لو بي اش غينخفض، حيت لو بي اش الحمضي كيكون تقريبا من 1 حتى ل 5. يعني باش يكون l'acidification de sol, c'est la quantité d'ion H+ présent dans la solution de sol qui caractérise le pH du sol, donc son acidité. Plus il y a de H+, plus le sol est acide et plus le pH est bas. Voilà, يعني les cations كيتحيدوا في le sol وكيجيو كيترomplaçaو les ions H+. وكل ما كانوا عاليين كل ما كانت التربه تري اسيد ولو pH كيكون با، حيت لو بي اش اسيد كيكون ما بين واحد كياخذ لي فالور 1 2 3 4. المهم هادو لي فالور اللي كتروح ما بين كتروح فيهم لاسيديتي دو سول، وكيكونوا في جوج الحالات، سواء غيكونوا ديسبيرسي. غنهضروا دابا على جوج ديال ليطا. ليطا ديسبيرسي c'est-à-dire la quantité de charge positive est faible، يعني لاش. في لو ديابو غنشرحوها. يعني الا جاب الله لي شارج بوزيتيف ولا لي كاتيون بواحد لا كونتيتي منخفضه، ما غيكونوش ليا واحد السحابه اوتور على هذا لو كومبلكس، يعني غيكون ايطا ديسبيرسي. ولكن لو كونترير، الا كانوا بزاف ديال لي كاتيون غيكونوا ليا واحد السحابه اوتور ديال داك لو كومبلكس وغنطيح في ليطا فلوكولي. هذا يعني لوبوزي. ليطا فلوكولي الا عندي واحد لا كونتيتي ديال لي كاتيون عاليه بزاف باش يكونوا ليا واحد السحابه ونكون في ليطا فوليكولي. ليطا ديسبيرسي يعني منتشرين ما مجموعينش حيت لا كونتيتي ديالهم منخفضه. خاصنا نفرقوا ما بين جوج الحوايج، لا تيكستور. دابا بالنسبه للسول خاصنا نفرقوا ما بين جوج الحوايج، لا تيكستور et la structure. بالنسبة la texture, c'est la répartition de l'ensemble des particules de sang en classes de taille. بالنسبة la structure, c'est le mode d'organisation de la phase solide de sol à différents niveaux d'échelle. Voilà, هذه هي la résumé ديال la notation اللي مهمين في la physiologie végétale. نتمنى نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله.